دونك بالنسبه لهذا الامتحان عندنا ليتود دو كا نفهموها مزيان باش تقدروا تجاوبوا عليها. هي ايتود دو كا اللي غادي يخدمها اي واحد قرا معنا لا بي او من الاول حتى الاخر ويشوف راسو واش فاهم ولا لا. هي هذا الامتحان خاص بلا بي او ما دخلش فيه البروغراماسيون ايفينيمونسيال. دونك نبداو. قالوا لينا هنا on souhaite créer une application de gestion des salariés d'une entreprise. يعني الهدف ديالنا بغينا نصاوبوا واحد لابليكاسيون اللي غادي تعاون واحد الشركه انها تجيري يعني تجيري لي سالاري الناس اللي خدامين عندها بواحد السالير فيكس، غادي تجيريهم تشوف سميتهم كنيتهم شكون دخل داك المعلومات ديالهم. دونك اون بيرسون بصفه عامه داك السالاري ولا لا هنا اون بيرسون شخص بصفه عامه ان نو اي ان برينون. الا بغينا نقولوا شي واحد راه بيرسون يعني خص يكون عنده نو برينون. ان سالاريي كيكون عنده ماتريكول و نو و البرينون و ليست ديال لي زونفون. دونك سالاريي كيكون عنده نو برينون زائد كتكون عنده الماتريكول يعني الكود ديالو ديال الشركه باش يتخلص، واحد المجموعه ديال لي زونفون ديالو معلومات على لي زونفون ديالو باش من بعد يدخلهم معاه في الميتويال اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك بالنسبه لكل انفون بور شاك انفون اون انريجستر لو نو. كل انفون عنده حتى هو لو نو، عنده البرينون وعنده لا دات دو نيسونس. كل انفون غنسجلوا ليه السميه والكنيه ديالو او تاريخ ديال الازدياد. هذه دابا بصفه عامه. نبداو نشوفوا الاسئله اللي مطلوبين منا. السؤال رقم 1 قالوا لينا غنكريو 3 ديال لي كلاس. غنكريو واحد لا كلاس الاولى سميتها بيرسون اللي طلبوا منا انها تكون كلاس ابستريت، من بعد واحد لا كلاس انفون وواحد لا كلاس سالاري. فهاد لي 3 كلاس غير خاصني نزيد لي كونستركتور دينيسياليزاسيون اي دو ريكوبي، من بعد نخدم بلي جيترز لي سيترز ونصاوب لا ميثود تو سترينغ في كل واحد فيهم. هنا ندير تو سترينغ ديالها وهنا تو سترينغ وهنا تو سترينغ نفس الحاجه. هنا لي كونستركتور هنا لي كونستركتور هنا لي كونستركتور هنا لي جيترز لي سيترز لي جيترز لي سيترز لي جيترز لي سيترز. ضروري نخدم بهذا الشكل. زائد انها الا كانت بانت لكم كاينه شي علاقه ما بين هادو خاصها دار، ما نجيش ونكتب لك راه بيناتهم علاقه، باينه بيناتهم علاقه. هاد لي كلاس راه بيناتهم علاقه. تشوفوا نتوما راه كنقولوا سالاري عنده مجموعه ديال لي زونفون، بيرسون تيكون عنده نون برينون، سالاري راه عنده نون برينون و انفون عنده نون برينون. شوفوا نتوما هادشي كيفاش غادي ترسم لينا اولا غيتكتب لينا في الكود. من وراء هاد السؤال رقم 1 كاين السؤال رقم 2 اللي هو غادي تكريي واحد ليكسيبسيون غادي تسميها دات انفاليد. تكريي كلاس دو تيب اكسيبسيون نسميوها دات انفاليد. هادشي حنا راه درناه في الكور ديال لي زيكسيبسيون. ابري السؤال رقم 3 غتمشي لهاديك لا كلاس سالاري وتاجوتي لينا فيها جوج ديال لي ميثود. الميثود الاولى سميتها اجو انفون. شنو الدور ديال هاد لا ميثود هادي؟ هي انها كتمكنني ناجوتي واحد لونفون لا ليست ديال لي زونفون ديال لومبلوي. حنا قلنا امبلوي عنده غير لي زاتريبي ديالو واحد ليست اللي فيها لي زونفون. فاش غنبغي نزيدو شي زاد عنده شي ولد غنعيطوا على هاد لا ميثود اجوتي اللي غادي تاجوتي لي داك الولد لهاد الانفون لهاد لومبلوي هذا. L'ajout d'un enfant se fait dans les 15 jours qui suivent sa naissance. يعني انا فاش نبغي نعيط لهاد اجوتي انفون راه كنشوف الولد اللي خصو نزيدو بحال كيدخلوا حنا كنقولوا يدخلوا معاه في الوراق تيخصو يكون ما فايتش 15 يوم. ماشي الدري حتى ولا عنده 20 عام عاد بغا يدخلوا معاه ما غنقبلوش حنايا. غنقبلوا ما حدو عنده قل من 15 يوم لونفون يقدر اجوتا لومبلوي. الى هاد لا كونديسيون ما فيريفياش غادي نديرو حنايا لا جيستيون ديكسيبسيون باش نطلعوا ليه ايرور من هاد لو تيب اكسيبسيون من هاد لو تيب اللي صاوبنا حنا ديال دات انفاليد. نقول لها ودي راك تعطلتي لينا على السيد كان خاصك تدخلو بكري. هذه هو الفكره. السؤال رقم 3 غادي نصاوبوا لا ميثود العكسيه اللي سميتها سوبريمي انفون اللي كتمكنني اني نسوبريمي واحد اولا بزاف ديال لي زونفون من هاد لا ليست ديال لي زونفون ديال لي زومبلويي. امتى كيتسوبريماو؟ فيما كيكون شي انفون وصل عنده لاج ديالو كبر من 21 هاد
لونفون خاصو يتسيبريما من لا ليست. دونك ديروا نتوما شنو بان لكم. انا هنا كما كتشوفوا هذا واحد الامتحان اللي كيدوي على المفاهيم، كيدوي على الفهامه ديالك، ما كيجيش هنا ويقول لك راه عندي كذا وطبقها، غير التطبيق كيخصك بعدا تفكر فيه، تعطي راسك وقت تفكر فيه وتشوف اش خاصك تخدم به. وهذا مثال ديال ليكزامان ديال فان دو موديل، هذا راه مثال ديال لي زو اف ام. فوالا دونك السؤال رقم 4 تصاوبوا كلاس سميتها اونتربريز. دونك كتكون هي الكلاس الرابعه عندنا. هاد لا كلاس اونتربريز غنحطوا فيها لي زاتريبو اللي هما النو والادريس والليست ديال لي سالاري. ملي كنقول لكم انا ليست وما كنحددش تقدروا تخدموا باش ما بان لكم داكشي اللي بان لكم على ليست تخدموا به. من بعد في هاد لا كلاس زيدوا لي كونستركتور وزيدوا لي جيترز. واخر سؤال هو غنمشي نصاوب واحد لو منيو في البروغرام برينسيبال باش نجرب. انا خدامه هنا بي او يعني في المين ديالي غنصاوب واحد لو منيو فيه الاختيارات من 1 حتى ل5. الجيزاتور الا اختار رقم 5 تنقولوا ليه او ريفوار. الا اختار رقم 1 كتكريا واحد لوبجي من هاد لا كلاس اونتربريز. الا اختار رقم 2 كيتاجوتا واحد لومبلويي لا ليست ديال لي زومبلويي ديال هاد الشركه. الا اختار رقم 3 تيتافيشاو لي زومبلويي اللي ما عندهمش الدراري. ولا اختار رقم 4 كيتافيشا لي زونفون ديال واحد لومبلويي اللي حنا كتبنا الماتريكول تاعو. يعني هو فاش كيتختار رقم 4 تنقول ليه عطيني الماتريكول ديال لومبلويي كيكتبها، من بعد كيطلعوا ليا الليست ديال ولادو. هذه هي الفكره ديال 4. ملي كنقول لكم في 3 اولا في 2 اجوتي واحد نوفو امبلويي، يعني هذاك لومبلويي قبل ما نزيدو الشركه نسجل ليه جميع المعلومات ديالو بما فيهم لي زونفون ديالو. فوالا دونك هذا هو ليكزارسيس الاول اللي الا صاوبتوه ان شاء الله وما كانش عندكم مشكل كونوا على يقين ان ما عندكمش دي غران بروبليم. غتكون عندكم واحد نقولوا حنا 95% راكم واعرين في لا بي او اللي كان خاصكم تكونوا فاهمين في لا بروميير اني. دونك بالنسبه لي كيسيون دو كور كاين عندي جوج. السؤال الاول هو اشنا هو الفرق ما بين كلاس و اوبجي. كل واحد يجاوب ليا كيما بغا. تقدر ترسم ليا مثال تاع كلاس ومثال تاع اوبجي، تقدر تكتب ليا جمل اللي كتشرح ليا شنو هي كلاس و اوبجي. المهم شوف انت شنو بان لك. من بعد غادي تعاودوا ترسموا ليا هذا لو طابلو هذا وديروا ليا كروا في الجواب الصحيح. هنا عندنا طابلو ستاتيك مقارنه ما بين طابلو ستاتيك و اري ليست و اش تيبل. وهنا عندنا معلومه. المعلومه مثلا اون يوتيليز ان انديس. واش صحيح اون يوتيليز ان انديس في طابلو ستاتيك؟ الا دير كروا. واش اون يوتيليز ان انديس في الاري ليست؟ الا هنا دير كروا. واش اون يوتيليز ان انديس في الاش تيبل؟ الا دير كروا. نفس الحاجه الثانيه اون بو ستوكي دي زوبجي دو ديفيرون تيب. يعني في وسط الطابلو واش نقدر نخلط لي زوبجي نخلطهم؟ الا دير كروا. الاري ليست واش نقدر نخلط؟ الا نديرو كروا. والاش تيبل واش نقدر نخلط؟ الا نديرو كروا. اخر فراز اللي هي لا ميثود اد ان سول بارامتر. لا ميثود اد واش كاينه ولا كانت واش ممكن نخدموا فيها غير بارامتر واحد في الطابلو ستاتيك؟ دير كروا الى الجواب صحيح. الري ليست نفس الهضره والاش تيبل نفس الهضره. دونك هذا هو الامتحان. غادي تحاولوا ان شاء الله انكم تخدموه ونشوف انا من بعد اللي عندكم دي كيسيون بوزي لي كيسيون ونشوف ان شاء الله من بعد واش نقدر نخلي لكم التصحيح ديالو. يلا الله ييسر الامور.